فرحان برشا بال résultat championnat سحق l'Étoile من عام الاول. اخويا الحمد لله هزينا بطولة زوز فرنك و message نوصل، بطولة زوز فرنك و message نوصل وبرحمة بوك عداها وسوسة دولة. خمسة وخميس على l'Étoile يا اخويا، حواس علينا يا حواس. l'Étoile يا دولة، l'Étoile يا دولة، l'Étoile يا دولة، l'Étoile يا دولة، l'Étoile يا دولة. اسمعني، حبينا ندخل الاستاد، الحكومة ما خلتناش ندخل الاستاد، حبينا نفرح وكل شيء الامر، هم ما حبوش يخلونا نفرح. ان شاء الله ديما هكا فرحانين وان شاء الله ربي يخلينا l'Étoile. اي oui bien sûr لازمنا نفرحوا خاطر جمعيتنا بعد قبل تعب قديها كريت تبارك الله، حايلوا علينا حبوا يعملوا كل شيء normal معناها اللي صار لنا نحن بطولة تفهمنا ياسر الحمد لله هزيناها عزة دار 33 35 بونتو ولا اكثر. عندنا 15 journées توا الاولانيين الحمد لله يا رب. لا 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 سكر برنامج على صحة l'Étoile. بطولة في سوسة يا العلي.